السلام، اهلين. كعشيتو البنات؟ هاي انا البارح صرالي problème في يدي البنات شويه، وراني رايحة للسبيطار، مش قادرة نحركها بزاف. دعولي معكم البنات، ربي يشافيني ويشافي كل مريض ان شاء الله. الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل، هذه ولا حاجة اخرى تقدرت ولا عين وطرد، تعوذ بالله. الحمد لله، هذه ولا حاجة واحدة اخرى راهي كاتلتني، راهي كاتلتني بزاف، ضرني. ربي يشافيني ويشافي كل مريض ان شاء الله. راه منتفخه، ما نقدش نحركها كاع، ما نقدش كامل نحركها، توجعني بزاف. شوية ونروح للسبيطار. الحمد لله. حبسيها، انا مش قادر نحبسها في الوسط.